كانك première année، deuxième année ولا troisième ولا حتى باك، الفيديو هذا ليك، على خاطر باش نحكيو على الشعب: bac lettres، bac info، bac technique، bac maths، bac sciences. وباذن الله الفيديو هذا باش يفيدك، donc جيب قهيوه وتفرج على الفيديو. اول حاجة راهو لازمك تختار الشعبة اللي انت تحبها وقادر انك تخدم فيها. علاش؟ على خاطر لو كان باش تختار شعبة حسب عائلتك راك باش تستمتع بها برشا في الخدمة، donc لازمك تختار حاجة تحبها. ثاني حاجة واللي باش نركز عليها برشا في الفيديو، اللي ما تحكيش عليها برشا ويمكن زاد ساعات نتقلقوا كي نحكيو فيها، وهي الشعب متاع البهايم. donc انا باش نحكي في الموضوع هذا وبكل صراحة وبكل رحابة صدر، راهو من الاخر ما فما حتى شعبة متاع بهايم. راهي الشعب الكل لازمها برشا خدمة، برشا تعب، برشا stress وبرشا ضغط باش نوصل للمعدل متاع البكالوريا اللي نحب عليه. donc باش نبدا بجماعة الباك، اللي يقول لك bac éco تاع بهايم، قول له يا خويا باهي، OK، bac éco تاع بهايم، خاطر نفسه ساعات العبد اللي تلقاه يحكي وتلقاه bac maths ولا bac sciences وجايب 10 في الباك. يا خويا نقول له انا على الاقل bac éco جايب 17 خير من ال bac maths وجايب 10، خاطر انا تعب في l'éco، خدمت برشا، ضحيت برشا، خسرت برشا حاجات انا نحبهم باش نجيب ال 17 نتاعي في ال bac éco اللي تنجم تحلي بيبان باز اكثر من اللي bac maths و10. وزاد نجم نلقى انسان bac maths و17 يقول لك oui، bac maths راهي كاسحه باش تجيب ال 17 هذيك، مش كيما ال bac éco في ال 17. c'est vrai ساعات تختلف القوة متاع الشعبة، ولكن راهو ما تم حتى شعبة متاع بهايم، سواء bac maths، bac sciences، bac info، bac lettres، bac éco، bac technique، اي شعبة راهي ما ثماش متاع بهايم. تخدم تلقى. وفما فرق راهو بين انسان يجيب 17 في ال bac éco وانسان يجيب 11 في ال bac sciences، فما برشا فرق، باش تعرفوا ان شاء الله في l'orientation اللي انت تلقى روحك مرتاح في التوجيه وهو يتغصور، خاطر يا ليتني عملت éco، راني يمكن توا مرتاح في l'orientation، راني انا توا نقرا في البلاصة الفلانية مش كيما السيد الفلاني الفلاني. حتى جماعة première و deuxième و troisième، انساو من مخكم هذه حكاية شعبه نتاع بهايم. وال point الثالث اللي يقول لك ما فيهاش مستقبل، بالله سامحني، يقول لك bac lettres ما فيهاش مستقبل، bac éco ما فيهاش مستقبل، كذا كذا مش مستقبل. يا اخي يا ربي استغفر الله، ما واحد مش يقول حاجة اما ان شاء الله ما يذنبش عليه. كي يكتب في الارزاق عيط لك قال لك اعطيني رزق فلان الفلاني، راهو المطلوب منك الخدمة، تجيب معدل كاسح، من بعد الارزاق تتحل. الارزاق حاجة بيد ربي سبحانه، ديك حاجة كتبها ربي سبحانه. كان جبت 18 في ال bac maths راك يمكن بعد عامين 3 سنين تقعد بطال، وكان جبت 18 في ال bac maths راك تنجم بعد نهار من نجاحك في ال faculté تبدا تخدم. راهي هذه كلها حاجة رزق من عند ربي سبحانه، انت لازمك تنسيها الحكاية هذه. مطلوب منك انك تخدم كهو. انت تحب تكون محامي، مؤمن انك نهار من نهارات باش تكون احسن محامي في الدنيا، لازم نخدم على ال bac lettres، نجيب 15 moyenne، نجيب 14 moyenne ال bac lettres، نجيب 16، علاش لا؟ هذا هو المطلوب مني. وبعد فما خدمة في المحاماة ولا ما فماش، هذه حاجة رزق بيد ربي سبحانه وتعالى. أنا نجم نكون نحب نولي محامي وأنت زاد نجم تكون تحب تولي محامي ونجيبوا نفس المعادلات. أنا نقعد 7 سنين ومن بعد نولي محامي، وأنت تبقى عامين بطال ومن بعد تولي محامي. علاش؟ رزق بيد ربي سبحانه وتعالى، هذا رزق. أنا أخوي هذا رزق بيد ربي سبحانه وتعالى، لا أنا ولا أنت ولا 10 مليون إنسان في العالم ولا عباد ربي الكل نجموا يغيروا الحاجة هذه، خاطر رزقك بيد ربي. وباش يجيك زاد النوعية اللي يقول لك اه انا ما خديتش الباك واني سلكت، هي ذاك ربي اعطاك رزقك في حاجة اخرى. انا مؤمن نحب نكون طبيب، انا نحب نكون مهندس، انا نحب نكون pilote، لازم نقرا على الشيء هذايا، وربي باذن الله زاد باش يكتب لي رزقي كيما كتب لك انت رزقك. الى انه ما تسمعش الكلام هذا، على خاطر ريت السيد هذا زاد باش يجي عبد واحد اخر، تي انا ما دخلتش نقرا في الروضة اصلا واني لاباس عليا وندس في الفلوس بالركبه. وديما نقول اختار الشعبة اللي انت تحبها، وباذن الله في الفيديوهات الجاية باش نحكي على الشعب الكل، surtout لجماعة ال première année وال deuxième اللي باش يمشيو ويختاروا شعبة ويكملوا بها troisième وال bac. donc تستناو الفيديوهات، ما تنساش تعمل like، subscribe وتفعل الجرس وتكتب لنا commentaire سؤال تحب تسأله، وبإذن الله باش نجاوبكم عليه في فيديو. يلا سلام، peace.